ومبسوطه. اوكي هقول لك، انا اصلا انت عارفه ان انا دايما بتبرع بالدم بصفه مستمره، فالمفروض ان انا بتبرع لبنت عندها ثلاسيميا. وانا ما اعرفش حاجه عنها غير انها اسمها سلمى. فلما مامتها كلمتني ليه تشكرني ومش عارفه ايه وبتاع، دي كانت اكتر لحظه حسيت انها ليا لازمه في الحياه والله. ايه تصميم ده؟ عايزه افكر. طب ممكن تقربي لي الزمن مثلا، يعني في حياتي كلها ولا في وقت معين؟ عادي يعني كنت حاسه ان انت مبسوطه ان انت عايشه. اوكي، انا في الكشافه وعندي بنات كده في الفريق بتاعي، وطلعنا نويبع ولفينا حتت كتيره قوي، وعملنا هايكنج بقى وتسلقنا جبال ولفينا اسبوعين كده مع بعض. حسيت انه الحياه جميله قوي وانا عايزه افضل اعمل كده طول حياتي. بصي، اي مره بروح فيها البحر، اي مره بيبقى فيها فيو حلو مثلا ومعايا ناس بحبها، اهلي بقى او صحابي. يعني لما رحت اسوان مثلا، رحنا فيها حتت كتير جدا، وكان كل حاجه بنركب مركب علشان نروح وكده. فالشويه اللي كنا بنبقى فيها في المركب وسط النيل كده حواليكي، كنت بقى يعني فعلا حسيت ان انا عايزه اعيش في اسوان. اكتر مره كنت مبسوطه من قلبك؟ اما بسافر ليه؟ مصيف. أكتر مرة كنت مبسوط فيها في حياتي تقريبا أول يوم بعد آخر امتحان عملي كلية. ايه الاسئله دي يا تسنيم؟ انك مبسوطه انك عايشه. يعني والله الحمد لله، يعني اكيد في مواقف يعني كتير، بس يعني ممكن اكتر موقف لما النتيجه بتاعت سنه 5 نزلت بقى وخلاص، اللي هو احنا اتخرجنا من الكليه ومفيش مذاكره تاني ومفيش الحاجات دي. والله بجد، يعني لو تحسي انت في هم على قلبك وانزاح كده. عارفه لما يبقى مثلا زي اخر يوم امتحانات في اي سنه، حتى لو انت في تانية ابتدائي مثلا ولا حاجه، بس اللي هو انت عندي امتحان عربي في صفحتين كتير قوي، فاهمه؟ بس هتحسي انت خلصتي من هم يعني. بس فدي اقرب حاجه يعتبر بسطتني كتير، بس هي فعلا ممكن امتى اول يوم امتياز مثلا. والله اول يوم امتياز خلصنا الكليه دي خلاص بقى، راجع الكليه ما حدش له عندي حاجه وشكرا، واجي براحتي وامشي براحتي وخلاص كده يا جماعه. كان يوم النتيجه لما ظهرت ما اتبسطتش بعدها. عندنا واحنا بنسلم ورقه السيرجري بتاعت العملي في الاخر بصراحه. لا، اخر اخر يوم عملي واحنا بنسلم الورقه كان خلاص بقى بجد، كنا احنا اخر جروب اصلا بيخلص الكليه، كان يوم حلو قوي. يوم نتيجه الثانويه العامه. بس عارفه اللي هو فرحه اللهبل يعني، عشان دخلنا الكليه المقرفه. ايه ده، انا قلت نفس الاجابه. عشان لا يعني لو انت جبت مجموع كده وفرحتي اهلك ما خذلتهمش يعني. بس دخلت الكليه بقى اتظبطت يعني، اتبسطت جدا. انك طايره بالفخر. ذكرتيني بفرحة عمري وغلطة عمري، كانت نتيجة الثانوية العامة للأسف. يوم نتيجة الثانوية العامة دي المرة الوحيدة في حياتي اللي اتبسطت فيها. بعد كده تقريبا كان مش عارفة. تمام. بصي، كان يوم طبعا كنا في رمضان، كان طول اليوم بقى طبعا ما نمتش طول الليل، وكان كنا بقى متجمعين كلنا وبتاع مش نايمين وحاجات كده. والمهم هو النتيجه خلاص، الناس كلها قامت طول النهار النتيجه ما ظهرتش، فخلاص كله بقى بابا وماما واخواتي وكلهم راحوا يفطروا، وانا لو هعمل اخر ريفرش كده قبل ما اقوم. فاللي هم عملت ريفرش لقيت النتيجه، لو ايه ده. فاهمة؟ بص النتيجة 99 و3. لا دي مش انا. لا دي مش انا بتاع، وقاعدة مصدومة كده قدام الكمبيوتر. بعدين لقيت هما جم بقى عليا لما انا اتأخرت، راحوا جم لقوني قاعدة مصدومة، افتكروني اصلا سقطت ولا مفهميش ايه اللي حصل لي. المهم جم شافوها يعني، وكمان بقى كلهم فرحوا بقى، واللي عمال يتنطط حواليكي واللي يحضني ويعيطوا من الفرحة، وانا ذات نفسي قعدت اعيط. فاليوم ده من ذكرياتي، ايام حلوه برضه، ويوم بقى افرح اخواتي وكده. بس اكتر يوم انا معلم عليا يوم نتيجتي. تهيألي كان ساعة نجاح ثانوية عامة، بس مش علشان يعني مش عشان الدرجات او عشان كده، عشان هو كان مريت بفترة صعبة قوي ساعة الامتحانات وتعبت وكده، ما كنتش هكمل الامتحانات خالص. ساعتها حسيت ان انا يعني
عارفه اللي هو ربنا بيقول لي يعني ان خلاص في فرصه ان انا يعني ربنا عوضني خير. فساعتها حسيت اللي هو فعلا ايه ده، قد ايه ربنا واقف معايا يعني، واقفه ما كنتش فعلا متخيلاها. فساعتها كان احساس غريب اول مره كنت احسه. إيه لما دخلت اسنان. اصل انا كنت صيدله وبعدين جالي درجات فدخلت اسنان، وانا كان نفسي ادخل اسنان ففرحت الصراحه يعني. اكتر مره سوفار يعني يوم نتيجه السنه اللي فاتت، اما اتاكدت ان انا ناجحه خلاص مش هذاكر تاني. الحمد لله يعني دي كانت اكتر سوفار يعني. تاني اكتر مره ولا مره واحده بس؟ تاني اكتر مره يوم ما تيتا رجعت من العمره عشان كانت وحشاني قوي، اكتشفت انها وحشاني، فكنت حاسه احساس بالغربه كده ان انا مش لاقيه حد اروح له، وانا متعوده ان انا اروح لها كتير، فكنت مبسوطه. سهل السؤال ده. من يومين والله، من يومين في الأقصر وأسوان. بس ده انا ما فكرتش في الموضوع ده. اكتر وقت أكيد راجع معايا انا عايشه احمدي ربنا كل يوم انت بتشوفيني يعني. لا مش للدرجه دي. اكتر وقت كنت مبسوطه فيه هو حاجه كليشيه قوي. صوتي عالي؟ صوتي عالي؟ حاجه كليشيه قوي بس اللي هو الثانويه العامه اكتر حاجه فرحتني في حياتي. والله. ايه الاسئله الصعبه دي؟ انا عايزه وقت في التفكير. البروبوزل بتاعي لما النتيجة طلعت آخر سنة. والله العظيم. والمرة التانية لما اتأهلت كأس عالم ووراها عرفت إن أنا هتأهل لأولمبياد ناشئين، لأن دي بعد ما كان عندي إصابة اللي هي كانت شرخة في الفقرة العجزاء، اتأهلت فيها كأس عالم، لعبت بطولة، وكانت كل الدكاترة بتقول إن أنا ما قداميش إلا حل من اتنين، يا أقعد على كرسي بعجل يا ما أخلفش لو لعبت رياضة تاني. فأنا بقى يعني حددت كل ده واتأهلت كأس عالم، وعرفت بعدها إن أنا اتأهلت أولمبياد ناشئين. لما خلصنا من الكلية دي. الناس كلها بتجاوب الإجابة دي. في تاني طيب؟ لما فتحت المعمل بتاعي. مش فاكره. المفاجاه دي محدش بيتبسط. لا مش فاكره. ده الناس المخطوبة بتقول مش فاكرة. تخيلي السناجل هيقولوا ايه. اكتر مره مبسوطه بيها فرح اخويا. مرة كنت مبسوطة فيها والله لما بنجح صافي في الكلية بنبسط جدا. بكتشف ان انا بعدي السنة بنبسط جدا الصراحة. طب إحساس كأنك حسيت إنك طايرة، مرة حسيت فيها إنك طايرة من كتر الفرحة. طايرة من كتر الفرحة ساعة نتيجة الثانوية الصراحة. بصي أنا تعليم شوية الصراحة، يعني ما عنديش أحداث تانية في حياتي، يعني جت حفيدة جديدة في العيلة، دي أكتر حاجة مفرحاني. بسم الله الرحمن الرحيم. اكتر لحظه مبسوطه فيها واحنا بنمضي واحنا ماشيين في الهواء. اكتر مره طاير من الفرحه ما وصلت لدرجه ان انا بحبها. لما إيه؟ وصلت لدرجه ان انا بحبها. احكوا لي عن أكتر مرة كنتوا مبسوطين فيها، حسيتوا إن أنتوا طايرين من الفرحة. اكتر مره انا لسه من قريب. على إيه؟ انا السنسور بتاعي رميته في الزباله. وقعدت اصلي جامد قوي ان انا الاقيه. تاني يوم لقيت الدادا نسيت ترمي الزباله، او مش نسيت، هي كسلت ترمي الزباله وقالت هترميها تاني يوم، وانا جيت تاني يوم الساعه 9 الصبح مش 8 مش 7، ما جيتش من بدري، والكلام ده المفروض يخلص بدري. وقالت لي ده بالزباله اهي ما تدوري، دورت لقيته. الله. ربنا ما رضيش يعني اصل ده مش بتاعي ساعتها، وكانت المفروض منى هتاخده مني تاني يوم وهتتسوح وعندها كيس. الحمد لله لقيته، يعني ما كنتش مصدقه انه يعني ربنا سامعني. حس بيا في ساعتها يعني. بس بصي انا لما قعدت افكر كده لقيت ان اكتر موقف سعيده قوي فيه وفاكراه قوي يوم نتيجه الثانويه العامه الصراحه. حضن بابا وزغروطه ماما والبيت والاجواء دي ما يعني اللي هي السعاده الفائقه دي اكتر حاجه نتيجه الثانويه العامه. بس ايه اكتر فتره مبسوطه في حياتي وانا مش فاكر، بس يعني حاليا انا مبسوط. صباح الخير.